ومشي لهي حدا الباب ولا شنو؟ السلام عليكم، انا الادريسي الزهراء، مدينة العيون. هاد الدار كانت في النزاع مع النجماوي اللي هو معروف، النجماوي معروف الحمد لله، راه معروف بالعقار ومعروف على انه رجل اعمال. وانا هاد الدار دخلت المحكمة بوثائق مزوره، مزورها هو الملف كاملة مزور. وفت مشيت لعند الوكيل العام وقلت له استاذ انا بغيت نعرف علاش المحكمة كتناقش في هذا الملف وهو مزور. دابا الملف مشى للنقد، ملي مشى الملف للنقد انا ما جاني واش تحكم لصالحي ولا تحكم لصالحي. واللي بغيت نفهم وبغيت نعرف علاش الدار في الملك ديال الدولة، ماشي في سميتي ماشي في سميتو، ويدير هذا السيد بحال هذا الشيء، بحال يدير هذا السيد هاد الافعال هادو. جا اليوم للدار حيد الكوارج، ها هما حيد ليهم البيبان، وهاد البيبان اصلا ماشي ديالو، دياولي انا اللي مصايباهم هاد البيبان. هاد الباب وراه قلع في الباب اخر من ليه، وجا للدار من الفوق هرسها كاملة بالطراكس. انا بغيت نفهم واش انا مواطنه مغربية ولا ماشي مواطنه مغربية. الا كان حقي هاد الدار ديال المخزن ماشي ديالو هو، ما عندوش هو الحق فيها، انا اللي عندي الحق، انا اللي عندي الحق فيها، وانا اللي ضعيفة، وانا اللي ما بحاليش، وانا اللي ولدي. وانا من امتى وانت كتسكني؟ كنسكن فيها 27 عام وانا ساكنة في هاد الدار، 27 سنة. هو ما عمرو سكنها، دار لهم على انه كان ساكن فيها هو والزوجة ديالو. ها الجيران، ها الجيران الى عمرو سكنها. المكانة ديال الضو في سميتي بال contrat ديالي ديال الماء وديال الضو، الشواهد السكنة عندي، هو زور شهادة السكنة، زور المكانة ديال الضو. انا ساكنة في الدار ودار مكانه جديدة فوق ظهري، انا ساكنة في الدار. واللي بغيت نقول على اني انا راه عمري فداء ديال هاد الدار. علاش؟ لان ولدي انتحر على مسبت هاد الدار، انا ضربني السرطان على مسبت هاد الدار، باش غادي يجي ويقلعها مني زورا وبغضا وظلما، وانا في دولة الحق ومالكي محمد السادس. لا راه ما تقلعش مني، انا يا هو عمري نفديها بهاد الدار. السلام عليكم. وهاد الكلمات راه كنقولها للسلطات المحلية، بغيت السلطات المحلية تتدخل قبل ما توقع شي كارثة، قبل ما توقع شي كارثة. ومن الافضل له ما يوصلنيش، ما يجينيش. الا كنت مواطنه مغربية كنعاود نكرر هاد الكلمة، وتحت الراية المغربية ومالكي محمد السادس عايش، وانتهان انا في بلادي وفي ارضي وفي داري مقلوعه مني بالبغض وبالزور. وكنطلب من المحكمة العليا في الرباط، هذا الكلام اللي كنقول، كنطلب من المحكمة العليا تناقش الملف، واش غادي تلقى التزوير كاين ولا ما كاين. انا النهار الاول طعنت في الزور، ما تصنت لي حتى شي واحد. المحكمة مشات مع هذاك السيد لان عنده النفوذ وعنده المال، عنده المادة. انا راه ما عندي والو، عندي الله تبارك وتعالى عز وجل، وعاش الملك محمد السادس. وانا مغربية احب وطني واحب المغاربة حتى النخاع الشوكي، وداري ما غاديش نتخلى عنها، راه ولو يهزوني في كفن، ومستعده ندخل اضراب مفتوح عن الطعام. السلام عليكم. هذا راه كنقولوا لجلاله الملك، وكنقولوا للسلطات المحلية، وكنقولوا للشعب المغربي، وكنقولوا للناس. كنبغيت الناس تضامن معايا، ومتضامنه معايا جمعيات حقوقيه، لانها غادي تجيني غدا في الصباح ان شاء الله هنا. والسلام عليكم، وعاش الملك مرة اخرى. تبقاي عايشه انت هنايا؟ انا غادي نبقى هنا. ها هو هاد الكراج راه هو فتحو، ها هو حيد ليه الباب، البيبان اصلا مركبين دياولي انا ماشي دياولو، وانا غادي نبقى هنا ومعتصمه هنا وجالسه هنا وما غاديش نخرج منها. باش غادي يكون هو عنده النص، نص المدينة كاملة ديال العقار ديالو هو، وعنده الدور. انا راه ما عندي والو. واش عباد الله هادشي ماشي الظلم؟ واش هادشي ماشي البغض؟ واش هادشي ماشي عباد الله الظلم؟ واش حنا بغينا نحاربوا الفساد وبغينا هادشي يتحيد، وحنا غير زايدين على هادشي؟ واش الملك كيحارب الفساد وهما زايدين فيه؟ اشنا هو هادشي؟ هذا راه التهميش، هذا راه الموت. ولدي راه مات انتحر على مسبتها، وحتى انا راه غادي نتبعو، حتى انا مستعدة. يا داري يا عمري. السلام عليكم. قسما بالله يا راه هذيك المرة دخلت اضراب عن الطعام، وجاوني السلطات وقالوا لي يلا حنا غادي ندخلوا، حنا الله يرحم الوالدين. نط، ما بغيتش ندير الصداع، ما بغيتش المشاكل، تصنت للسلطات ودرت بالكلام ديالهم. واخر شي حاجة مشى معايا القايد لعند المندوب في المملكة المخزنيه، قال له الملف راه ما دير فيه حتى شي حاجة. كيفاش تصبح هاد السيد جايب الطراكس كيهرس هاد الدار؟ بحالاش؟ بغيت انا نفهم شنو هو. واش هذاك السيد هو السلطة ديالو؟ واش هو اعلى، واش هو على سلطة في العيون ولا في المغرب كاملة؟ هو هاد النجماوي هذا. يعني انا هادشي هو اللي ولا كيبان لي، ما مسنط هو لا للدولة ولا مسنط للمخزن ولا مسنط هو الحاجة اللي بغى يديرها كيديرها. صافي، المقاطعة شراها، شرا الاملاك المخزنيه، شرا المقاطعة، شرا كلشي هو شراه. وانا راه فوق الطاقة ديالي، راه ماني راه مستعدة ندير اي شي حاجة في راسي ولا فيه هو الا جاني. اقسم بالله العلي العظيم يا كارثة حتى توقع. راه كعارفه اش كنقول وعارفه باش كنتكلم، قسما بالله يا حتى يفكوني معاه وما يقلعش مني داري، هذه داري انا ماشي دارو هو. و27 عام وانا فيها عباد الله، ويجي يزور عليا الورق ويمشي للمحكمة ويدير فيها اللي بغى ويتكلم. انا ملي كنت كنتقابل معاه في الجلسات في المحكمة كيتصنتوا له هو اكثر مني انا، كيعطوه هو الوقت اكثر مني انا. ملي كنجي نتكلم كيحبسوني، ما كيخلونيش نتكلم بحال ما كيتكلم هو. وفين هو حقي؟ وفين غادي نمشي؟ غير يردوا لي حقي ويعطوني داري ويحبسوا عليا هذا السيد. فتبارك الله ما حبسوه عليا، يقولوها لي، يقولوا لي على انك انت راه ماشي منا وماشي مغربية، ويخلوني انايا ندبر راسي ديك الساعة. نشوف انا اش غادي ندير، شوف نمشي نخرج من المغرب ولا نمشي نقلب عليه. هادشي اللي كيقلبوا هاد الناس، كيقلبوا على هادشي نديروا لهم. وانا لحد الساعة راني مغربية، مواطنه مغربية، انحدر من الاقاليم الجنوبية، عاش الملك، ما عمري دخلت لشي مشاكل. كنبغي دولتي، كنبغي ملكي، كنبغي المغاربة كامل. هاد السيد يفكوني معاه قبل ما توقع كارثة. المرة اللي فايته راه درت اضراب عن الطعام في رمضان، وجاوني قالوا لي حنا غندخلوا غادي نفكوا، ما بان لي والو، حتى شي حاجة ما شفتها. دابا راه الا دخلت في اضراب عن الطعام حتى الموت. السلام عليكم.